تخيل أنك نايم داخل غرفتك في أمان الله، فجأة تسمع صوت غريب، ما قادر انت تتحرك، تحاول تتحرك ما تقدر تتحرك، تحاول تفتح عينك ما تقدر تفتح عينك، فجأة شيء عجيب. تيست. مرحبا بكم، والله مبسوط اني شفتكم تاني. هذه الحالة التي حدثت لك رغم انها مخيفة جدا، ولكنها في معظم الاحيان، نقول في معظم الاحيان، حالة طبيعية. هذه الحالة تعرف بشلل النوم او سليب باراليسيس، من اسمها كده بيحصل فيها شلل للجسم، ما بتقدر تتحرك، وبيحصل لك برضو تسمع اصوات غريبة، يعني تحس بحاجات غير موجودة عموما كده، تهلوس. الهلوسة أو الهالوسينيشنز معناها ببساطة أنك تحس بشيء غير موجود، يعني زي ما أنت قبل سمعت صوت لشخص غير موجود أو شفت شخص غير موجود. الهلوسة بتحصل أكثر في أوقات معينة، تحصل مثلا في فترة أنك تصحى من النوم أو قبل ما تنوم مباشرة، أو أنك تكون تعبان شديد، وممكن تحصل لك ساي كده بدون سبب. مثلا أنك تسمع شخص بينادي عليك مع انه ما في شخص. مثلا انا اكون قاعد كده اسمع يا احمد وهتلفت ما القى زول، وانا حصلت لي شخصيا. ما يهمنا انك تدرك وتستوعب ان هذه الاشياء غير حقيقيه، يعني اتلفت لقيت ما في زول، اذا ما في زول. في ناس بيمشوا بعيد شديد في الموضوع ده، بيفتكروا انهم مثلا بيشوفوا ملاك او بيشوفوا الجن او بيشوفوا، وهنا يشير الامر الى وجود مشكله، في مشكلتين حاليا، انك انت بتشوف حاجه الناس التانيين ما شايفينها، وفي نفس الوقت بتؤمن ان الحاجه دي موجوده. ده مؤشرين سيئين على ان الموضوع ده قد يكون مرضي، لا تستطيع التمييز بينها وبين الحقيقه، ينمحي عندك الخط الفاصل ما بين الحقيقه والخيال. هذه الحاله تعرف بالذهان او السايكوزيس. الناس بيقول لك يا اخي ده مجنون ساعه يا اخي، او فط سطر، او فكت منه صعموله، كلها كلمات ما حلوه، يعني هو في النهايه مريض، نحن المفروض ندعمه ونقيف معه بدل انه نوصفه بكلمات جارحة. اشهر هذه الامراض السكيزوفرينيا، او بالعربية انفصام الشخصية. مرض انفصام الشخصية هو مرض نفسي عنده اسباب عضوية في الدماغ، مشكلة في الدماغ. المشكلة في الدماغ دي معقدة جدا لدرجة انه العلماء ذاتهم لسه ما قدروا يكشفوا كل اسرارها، ولكن ممكن نختصرها في فكرة انه في مادة معينة زايدة في ادمغة الناس دي. هذه المادة تعرف بمادة الدوبامين. عشان كده المرضى ده بتدوم أدوية أنتي سايكوتكس أو مضادات الذهان، لأنها بتقلل تأثير مادة الدوبامين. لقوا أنها فعالة جدا في علاج هؤلاء المرضى. لكن سؤال، خلونا نسأل سؤال، ليه ما نسأل سؤال؟ من حقنا نسأل، هل ممكن يكون الناس عندهم قدرات خارقة أنهم بيشوفوا حاجات نحن ما قادرين نشوفها، أو بيسمعوا حاجات خارقة نحن ما قادرين نعرفها؟ هي الحاجات دي حقيقية لكن نحن ما قادرين نشوفها. حواس الإنسان زي ما أنتم عارفين محدودة. هل ممكن يكون ده جن مثلا؟ ممكن ولا ما ممكن؟ هم شايفين نحن ما شايفين. تدعونا نتفكر. رغم أن نحن بنعتقد أننا نحن أحسن الكائنات الحية، ونحن عندنا قدرات، ونحن عندنا العقل وعندنا التفكير، لكن دي حقيقة نحن حواسنا محدودة. في حاجات معينة نحن ما بنقدر نشوفها. مثلا عين الإنسان ترى جزء صغير جدا من الطيف الضوئي. الأشعة فوق الحمراء ما بنشوفها، الأشعة تحت البنفسجية ما بنشوفها، جاما ريز، اكس راي، كلها نحن دي ما بنشوفها. بالإضافة لأنه الأذن بنسمع ذبذبات معينة فقط. عشان نخلي الفكرة دي واضحة أنا أديكم مثال. لو عندك قلم، لو قلت لك القلم ده طوله كم؟ القلم ده طوله كم؟ قد تكون صعبة بالنسبة لك، لكن خمن. أنا قلت مثلا طوله تقريبا 14 سنتيمتر، أنت قلت 13 سنتيمتر. 14 13 اختلفنا، 14 13 14 13. بيحسم الموضوع شنو؟ بيحسم الموضوع المسطرة، بقيسه بلقاه 13 سنتيمتر. كلامك صح، شكرا جزيلا، أنا حقتنع، حقول لك أنت صح، ده 13. لو جيت قلت لك القلم ده لونه شنو؟ ما هو لون هذا القلم؟ حتقول لي لونه لونه بنفسجي. حقول لك لا، لونه ازرق لكن ما يلعب بنفسجي. لا لكن هو ازرق في البدايه. انت حتقول لي لا شوف يا اخي، انت ما بتشوف، انت ما بتعرف الالوان. حتيجي واحده تقول لنا ده خنفشاري، ممكن نختلف لحد بكره. في النهايه حنقعد نختلف كده، بنفسجي ازرق، بنفسجي ازرق، حتى شنو، حتى تقوم الساعه ما حنصل لحل. فهمتني؟ هذه نحلها كيف؟ هذا ما جعل الفيلسوف الانجليزي جون لوك يقوم بتقسيم صفات الاشياء الى صفات اوليه وصفات ثانويه، primary qualities and secondary qualities. قال انه الصفات الاوليه اشياء بتعتمد على الماده نفسها، بتعتمد على القلم نفسه، بتعتمد على طوله، ارتفاعه، القطر بتاعه،
حاجات زي دي. secondary qualities حاجات بتعتمد على حواسنا نحن، مثلا لونه، حاسة النظر، ريحته، الصوت اللي ممكن يعمله، الملمس، طعمه، الناس اللي بتاكل الاقلام. المهم الفكرة اللي عايز أوصلها لك إنه حواس الإنسان قد تكون محدودة جدا، وأحيانا كمان ممكن تتصرف بطريقة غريبة. مثلا في التجربة التي قام بها عالم النفس الإيطالي جيوفانو كابوتو، الزول ده أحضر أشخاص أصحاء، ناس طبيعيين ما عندهم أي أمراض، خلى كل واحد منهم يعاين في عين شخص تاني كده، خدتهم كده وتعاين في عين الشخص التاني كده بس، وخلى الإضاءة خافتة بس تقعد تعاين كده. وقد أكدت نسبة كبيرة من المشاركين أنهم شافوا حاجات غريبة جدا، وفي ناس شافت أنه وجوه الناس التانيين دين وجوه مشوهة وديستورتد ومعاملة كيف هلوست الناس دي، هلوست. الأغرب من كده أنه في تجربة تانية كان بدل الناس تعاين لبعض بيعاينوا في المراية، تقعد تنظر للمراية بس كده. وحصلت حاجات قريبة من التجربة ديك، نفس الشيء انك انت تعاين في مراكب بتشوف نفسك وشك بتشوف لك وحش كده مرات. انا والله صراحة لما قريت التجربة دي يعني كانت حاجة كده يعني واو، عملية مفزعة. يعني معقولة نحن حواسنا دي بتعمل حاجات غريبة زي دي؟ يعني عيوننا دي بتعمل حاجات غريبة زي دي ونحن معتمدين عليها وقايلين انه خلاص يعني عيوننا دي خطيرة والناس تتغزل في العيون، عيونك عاملة كيف، عيونك بنفسجية وعيونك زرقاء. ومن أين للشمس المنيرة بالضحى بمكحولة العينين في طرفها فتر، والعيون النعسانة والعيون المعارش. في النهاية الموضوع يطلع في شنك يعني. كما أن هناك مواد تقلل من حدة الذهان، في مواد الناس بتستخدمها شنو؟ بتعمل هالوسينيشنز، بيسموها هالوسينيشنز، بتعمل هلوس. أشهرها طبعا عارفين إنه يعني الحشيش أو الكنابس أو القلم تعد من أكثر المواد المهلوسة انتشارا، رغم إنه الحشيش عنده أضرار كثيرة لكن كثير من الناس بيستخدموه. كثير من المشاهير مثلا المغنية الأمريكية كان انتشر ضمان مقطع عليها وهي تشرب في حشيش. A lot of weed. المغنية الأمريكية مايلي سايرس. الحشيش بهلوس بيك بتشوف حاجات هي ما في. أكثر الحالات المحيرة الهلوسة اللي بتحصل لأشخاص ما بشوفوا. لو أنت قاعد كده عندك حبوبتك عميانة فجأة جاتك قالت لك والله أنا بقيت بشوف امبارح اشتريت فيه. تخيل معي انك تقول اعمى ما بشوف، يجي يقول لك انا شفت حاجه، يقول لك شفت الوان كثيره كده، الوان كده كثيره. المهم انه المريض بيكون عارف انها هي هلوسه وليست حقيقه، لكن في نفس الوقت بيخاف جدا لانه بيفتكر انه حصل له مرض نفسي او فط سطره زي ما بقولوا، فبيخاف جدا. لما تيجي توضح له وتوريه انه الحاجه دي اسمها جاريت باني سندروم بيبدا بتكيف مع الهلوسه دي، فقد كمان يستمتع بها لانه خلاص ما بيخاف منها، فبالتالي هو كان اعمى لما يشوف حاجات قد يستمتع بها كمان، يشوف له فيل، يشوف له الوان، بس يقبلها زمن. التجارب الخارقة التي سجلت في التاريخ بنلاحظ أنه الناس بتفسرها حسب الثقافة بتاعتهم، حسب المعتقد بتاعهم، حسب العلم اللي كان متوفر لهم في الفترة المحددة دي. التفسيرات التقليدية قد تكون ما زالت عالقة في الأذهان، ولكن العلم اتطور والناس بقت واعية أكثر من زمان. كما قال دارا أوبراين، العلم يعلم أنه لا يعلم كل شيء، ولكن لمجرد أن العلم لا يعلم كل شيء هذا لا يعني أنه يحق لك ملء الثغرات بأي قصص خيالية تحلو لك. ده كل الكلام اللي عايز أونسكم به الليلة. ما تنسى تحضر فيديو من هنا، تشترك في القناة من هنا. أشوفكم الشهر الجاي. السلام عليكم. أنت قلت بنفسك وأنا هقول لك لا برتقالي شنو؟ السايكوزس أو بالأصح بالأخص